وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا وكان الله بكل شيء عليما. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسن. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما شاء الله ما شاء الله. الله الله ما شاء الله. سيد ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. ما شاء الله ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله وسبحوه بكرة وأصيلا. ما شاء الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله في عمرك. وأعد لهم أجرا كريما. ما شاء الله. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
يا وداعيا إلى الله ما شاء الله ما شاء الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. ما شاء الله ما شاء الله أحسن ما شاء الله. وكفى بالله وكيلا. الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إذا ورأيت
فسبح